هل تساءلت يوما لما يحتاج أجسامنا إلى السعال؟ في الوضع الطبيعي لجهازنا التنفسي حيث نأخذ أكسجين ونتخلص من ثاني أكسجين الكربون، يمر الهواء الذي نتنفسه عبر القصبات الهوائية في الشعب الهوائية لينتهي به الأمر إلى أكياس صغيرة تسمى الحويصلات التي يحيطها من الشعيرات الدموية الدقيقة ويغلفها من الداخل غشاء مخاطي خفيف اللزوجة. وهذه الحويصلات هي المسؤولة الأولى عن عملية تبادل الأكسجين وثاني أكسيد الكربون في أجسامنا، ولكي تتم العملية بالشكل الصحيح لابد أن تتمتع الحويصلات بمرونة عالية. إلا أن في حياتنا اليومية نتعرض إلى عوامل خارجية مختلفة كالغبار والتدخين وأمراض الرشاح والإنفلونزا والتهاب القصبات الهوائية تؤدي إلى زيادة إفراز البلغم وتجمعه في الحويصلات، مما يقلل من مرونتها ويمنع قيامها في دورها الحيوي، وذلك تلجأ أجسامنا إلى السعال. وعندما نسعل يحاول جهازنا التنفسي التخلص من البلغم الزايد لتعود الحويصلات إلى وظيفتها الحيوية من جديد. وعندما تحتاج أجسامنا إلى مساعدة خارجية للتخلص من البلغم الزايد نلجأ إلى أدوية السعال، ولكن أي نوع وما هي أفضل المستحضرات للتخلص من السعال؟ كن صديق لجسمك وتعرف أكثر على تأثير شراب سعال على جهازك التنفسي وكيف تختار شراب سعال لك ولعائلتك. تحياتي لكم جميعا، لا تنسونا باللايك والشير.